خلينا أكلمك من جانب الزمالك وهكلمك برضو من ناحية اتحاد الكورة من جانب الزمالك الزمالك دلوقتي وخلاص رفع عيده من موضوع مستني الكرنات بتاعت اللعيبة الزمالك شايف انه هو ما اخطأش في اي حاجة وانا ما عنديش مشكلة عشان تقفل عليها السيستم فما ايتش انا ايت اللعيبة او سجلتهم في المعدة المحددة الساعة 11 ونص والاتحاد الدولي بعطلك قالك ده شأن داخلي فانا وموقفي سليم تماما انا مستني الكرنات من ناحية اتحاد الكورة هكمل على كلام حسام كان فيه اجتماع مجلس ادارة من حوالي 10 ايام او اسبوعين وتم التصويت في الاجتماع ده اللعيبة تتأيد ولا اللعيبة ما تتأيدش اتنين اللي رفضوا فكرة ان اللعيبة تتأيد هو الأستاذ جمال علامة رئيس اتحاد الكورة وخالد درندالي والأستاذ خالد درندالي نائب رايد باقي المجلس كله لا يا جماعة تتأيدوا ما فيش ما يمنع ان احنا نأيدهم وما فيش ما يمنع ان احنا نصطدم مع الزمالك لان ده حق الزمالك والزمالك ما اخطأش في حجم وفيه اعضاء في اتحاد الكورة لا فيه اعضاء تانية رفضين اللي انا عارفوا ان الاتنين اللي رفضوا هم رئيس اتحاد الكورة ونائب رئيس اتحاد الكورة لا فيه اعضاء انا اصلا انا كلمت اعضاء كتير ففيه اعضاء رفضين هو ممكن مثلا توقعي في النقطة دي تحديدا اللي هيكون يعني عايز القصة تتحل او تمشي كابتن حزم امام لكن باقي المجلس مصر على موقفه تماما اللي انا عارفوا ان اغلب اعضاء اتحاد الكورة او اعضاء مجلس ادارة اتحاد الكورة موافقين ان اللعبة تتأيد والصناء اللي رفض هو استاذ جمال علام والاستاذ خالد درندلي وهما اللي بيقودوا الاتجاه وفيه اعضاء في اتحاد الكورة تواصلوا مع الزمالك وقالوا لهم موقفكم قانوني وتمساكم بحقه الدكتور اهاب الكومي طلع من كم يوم في لقاء تلفزيوني على احدى القنوات وقال بالصوت والصورة قال انه المشكلة اصبحت فيه ان الزمالك ما سددش رسوم القيدة وليس في المديونية دلوقتي ده بقى قصة تانية فهنشوف في الايام الجاية ايه اللي هيحصلة لا احنا لسه قدام الازمة رغم مختاب الفيفا واحنا لسه قدام الازمة لان زي محسن بيقول الزمالك ما سددش الرسوم قيد العيبة انا في خطأ اداري ما اه بس هو خطأ من مين انا كزمالك انا كنت متوجد في الاتحاد ولو قلت لي سدد الرسوم هسدد انت اللي مش رؤيب فانت دلوقتي قدام ازمة هل هتكون بقى الازمة الجديدة ان الرسوم الزمالك ما سددهاش بعيد عن المديونية فبكرة في اجتماع للجنة التظلمات هيبطوا في الموضوع وهنشوف الكصة هتنتهي لايه يعني ناخد عنوانك بقى